لم يستمع الشاب السويدي ماغنوس كفيكس إلى صوت شخير شريكته بصفته سيمفونية ليلية ستنتهي بلا شك، حيث أدرك بعد لحظات أن ذلك الشخير كان نوبة قلبية كادت تفارق الحياة لو لم يتصرف ماغنوس بسرعة ويتصل بخدمة الطوارئ بعد ملاحظته أنها تصدر أصواتاً غريبة وتتنفس بطريقة غير منتظمة. فقلق الشاب وخوفه كان مضاعفاً لأن ماجا حامل، مما أجبره على إجراء إنعاش قلبي رئوي لها لمدة 11 دقيقة لإنقاذ حياتها، وفقاً لما ورد في صحيفة ميرور البريطانية. بعد وصول الطوارئ ونقل ماشا إلى المستشفى، تبين أنها تعرضت لنوبة قلبية، حيث فقدت ذاكرتها القصيرة لعدة أيام بعدها. وللتأكد من حالتها الصحية ظلت في وحدة العناية المركزة للقلب لمدة 11 يوماً، بينما لم يصب الجنين بأي أذى.